الوقف هو تحبيس الأصل وتسبيل المنفعة. يعني يأتي مثلا إنسان عنده عمارة ساوي لها فرضا مثلا مليون مثلا أو مليونين أو أقل أو أكثر، لكنها أو دكان، عنده دكان أو عنده شقة تؤجر أو عنده مزرعة، فينتج هذا الدكان ينتج سنويا الأجرة مثلا 10,000، فأوصى أن هذه يعني أوقف، قال هذا الدكان هو وقف لله تعالى، هذا الدكان الحصيلة التي تؤخذ منه فإنها تنفق مثلا في علاج مرضى الفشل الكلوي مثلا، أو علاج مرضى السرطان، أو مساعدة الطلبة المتفوقين المتعثرين في الدراسة ما يستطيعون أن يدفعوا رسوم الدراسة، أو مثلا في مساعدة الشباب الذين يحتاجون إلى الزواج. حدد عددا من النقاط ثم توفي، لكن النظار ظلوا يزوجون هذا الشاب أو يعالجون هذا الصغير، أو هذا الشاب الذي ربما يدرس طب، يدرس هندسة، يدرس شيئا وهو ذكي وجيد لكن فقير ما استطاع أن يسدد الجامعة، فجاءوا وسددوا عنه وتخرج ونفع الناس، والأجر لهذا الذي في قبره. هذا وقف. فيقول مثلا هذا الدكان أو هذه الشقة أو هذه العمارة أو أي شيء ينتج ولو أنتج شيئا يسيرا جدا، يقول هذا تكون المدخول الذي يأتي منه يصرف في الشيء الفلاني.